بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات المشاهدون الكرام، هنالك سؤال يطرح كثيرا ولا سيما عند العجم غير العرب الذين لا يفهمون القرآن، وهم يسألون: هل يجوز للإنسان أن يقرأ القرآن بدون أن يفهم معناه؟ فالجواب موجز جدا: نعم يجوز، ولكن ينبغي الحرص على فهم معاني كلام الله عز وجل، لأن المقصود من التلاوة الفهم. حقا إن تلاوة القرآن الكريم شرح للصدر والهدى وخير عظيم. المقصود التلاوة التي تأتي بصلاح العمل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. فالتلاوة هي مقصودة لذاتها. والآن نحن نقدم إليكم التمثيل الذي يوضح لنا أن القرآن يفيدنا ولو لم يفهم أحد معناه. تفضلوا بالمشاهدة. سأله ابنه الصغير: ما الفائدة من قراءتك دون أن تحفظ منه شيئا؟ فقال له: سأخبرك لاحقا إذا ملأت سلة القش هذه ماء من البحر. فقال الولد: مستحيل أن أملأها. فقال له: جرب. كانت السلة تستخدم لنقل الفحم، وأخذها الصبي واتجه بها إلى البحر وحاول ملأها، واتجه بسرعة نحو أبيه، ولكن الماء تسرب منها. فقال لأبيه: لا فائدة. فقال الأب: جرب ثانية. ففعل، فلم ينجح بإحضار الماء، وجرب ثالثة ورابعة وخامسة دون جدوى، فاعتراه التعب، وقال لأبيه: لا يمكن أن نملأها بالماء. فقال الأب لابنه: ألم تلاحظ شيئا على السلة؟ هنا تنبه الصبي فقال: نعم يا أبي، كانت متسخة من بقايا الفحم، والآن أصبحت نظيفة تماما. فقال الأب لابنه: وهذا تماما ما يفعله القرآن بقلبك، فالدنيا وأعمالها قد تملأ قلبك بأوساخها، والقرآن كماء البحر ينظف صدرك حتى لو لم تحفظ منه شيئا. لا تجعل عدم قدرتك على حفظ القرآن مدخلا للشيطان ليبعدك عن قراءته، فأجر القراءة ثابت.